يكن والإله تلوم أن نفض ونركع للمسيح هذا وملكنا وإلهنا. فاض قلبي كلمة صالحة أقول أنا أعمالي للملك، لساني قلم كاتب سريع الكتابة، جمالك أبهى من بني البشر إن سكبت النعمة على شفتيك. لذلك باركك الله إلى الأبد، فطلت سيفك على تختك أيها القدير بحسنك وجمالك. تشدد وانجح واملك من أجل الحق والدعة والبر، فتهديك لأعجوبة يعينك. نبالك مسنونة أيها القدير في قلوب أعداء الملك، والشعوب تحتك يسقطون. عرشك يا الله إلى دهر الداهرين، عصا ملكك عصا استقامة. أحببت البر وألقبت الإثم، لذلك مسحك الله إلهك بزيت البهجة أفضل من شركائك. من ثيابك فاح النور والميعة والسليخة، طيوب من أغاني العهد الثمينة أبهجك شبابا. قد أعددتها لإكرامك بنات الملوك، قامت الملكة عن ميادينك متلذية ومزينة بثوب مذهب. اسمعي يا بنت انظري وأميني أذنك وانسي شعبك وبيت أبيك، فيشتهي الملك حسنك لأنه هو رمزك وله تجودين. وبنت صورة تأتيك بالهدايا لوجهك يتضرع أغنياء الشعب. ابنة الملك في الداخل متردية ومزينة بأشرطة ذهبية، يأتي في إثرها عذارى إلى الملك عذارى مخربات منها يؤتى بهن إليك، يؤتى بهن بفرح وسرور مسكوفات إلى هيكل الملك. ولد لك بنون عوضا عن آبائك، وستنصبيهم رؤساء على الأرض كلها. سأذكر اسمك في كل جيل وجيل، لذلك تعترف لك الشعوب إلى الأبد وإلى أبد الآبدين. اللهم أعط حكمك للملك وأعط كرمك للملك، ليحكم لشعبك بالعدل وبالقرار وبالإنصاف، لتحمل جبال السلام والخلال والخير عند شعبك، يقف فقراء الشعب ويقدس بين البائسين ويذل الجاهل. يدوم ما دامت الشمس ويسقط القمر بأجيال الأجيال، ينزل قلمك على يزك ومكتب الخطيئات على الأرض، يشرك في أيامه العدل وفكرة السلام إلى أن المحيط الأمور. يملك من البحر إلى البحر والنهر إلى أقواس مسكونة، أمامهم يتلو أمر حبشته وأعدائه يبحثون انحدارها. نورك تأشيش والجزائر يحملون إليه الهدايا، وملوك العرب والسبأ يقربون يوم العقاية، ويسود لهم جميع ملوك الأرض تعبد لهم جميع الأمم، لأنه نشر كثير المكتاب والمسكين الذي لم يكن له معين. يشفق على المسكين والبائس ويقدس نفوس الفقراء، ينقذ أنفسهم من الربا وجلودهم يحكم اسمهم شرفا لهم، ويعيش ويعفى لهم من فخر العرب. وبواسطهم يصلون دائما يباركونهم في كل يوم، ليكونوا سادة في الأرض حتى تقع الجبال، ويعرف من فوق لبنان ويجب أهل المؤمن في عشق الأرض. يقول اسمه مبارك الأزهار، يكون اسمه أكثر من الشمس. تبارك من جميع قضاء الأرض وحدود كل الأمم. تبارك رب إسرائيل صانع عجائب وحده، وتبارك اسمه مجدي ولله وإلى أبد الأبد، وتطيء مجدي الأرض كلها بيك بيك. قال الرب لربي اقص عن يميني حتى أجعل أعدائك موطئا من قدميك. عصا قوة يسر لك الرب من صهيون فتكون في وسط أعدائك. لك السيادة في اليوم قوة وفضائك المسيح. من بطن قد رفعت بالسكر والحرف حرف الرب لنينك. إنك أنت الفارق للأبد على فكرة من الصادق. الرب على يمينك يختم ملوك اليوم قدمي. يقضي في الأمم بكل وزرتك. يرد رؤوس كثيرين على أرض الوادي يشوف القدوس ذلك يرفع ويسلم. المجد الآب لنا وكتبس الآن والآن والآن. معنا هو الله فاعلم أيها الأمم وانهزموا اليوم الله معنا. اسمعوا إلى رقاص الغرب لأن الله معنا. أيها الأقوياء انقلبوا لأن الله معنا. لأنكم أيها القوي فستنغلبون أيضا. أي رأي ابتكرتم به
الرب خلاني أول طريقه من قبل أعماله منذ القدم منذ الأزل
فأني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت لكي تصدق في أقوالك وتغلب في محاكمتك. ها أنا ذا بالأثام قبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك قد أحبطت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تمدحني بالزوف فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الذليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي، قلبا نقيا اخلق في يا الله وروحا مستقيما جدد في احشائي. لا تطرحني من امامي وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك وبروح لأسير عضدني، فأعلم الأثمة اتركك والكفرة اليك يرجعون. انقذني من الدماء يا الله اله خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحتك، لأنك لو أثرت الذبيحة لا كنت الآن أعطي. لكنك لا تسر بالمحرقات، فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المتقشع والمتواضع لا يرجوه الله. أصلح يا رب بمسرتك صهيون وابني أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة. نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الخلد، أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله يا حمل الله يا ملك يا رافع خطيئة العالم حمنا، يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب والحمد، لأنك أنت وحدك القدوس وأنت وحدك الرب يسوع المسيح. بمجد الله الآب أمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب ارحمني واشفي نفسي لأني قد خطئت
بتفرد عنك تقصينا أنت بتواضعك منك تدنينا
ما تغنينا. الآن كل هذه الداهرين أمي بشر يوسف بقول صريح داود الملك وشد المسيح بمعجزة البتول التي سوف تلد حمل الله الفصحي المحيي أثم حواء وآدم ورنم له المجد لله في العلا وعلى أرض السلام. يا رب ارحم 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 ارحمنا وخلصنا يا ابن الله الوحيد يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مشهود له مبشر المسيح الإله الطويل الأناة الكثير الرحمة الجزيل التحنن الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ الداعي الكل إلى الخلاص لموعد الخيرات المنتظرة. أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا وسهل حياتنا إلى العمل بوصاياك. قدس أرواحنا طهر أجسادنا قوم أفكارنا نقي نياتنا نجنا من كل حزن وشر ووجع احفظنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يكمله فإنك مبارك إلى دهر الدائرين. أمين. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم المجد للآل وحده والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدائرين. أمين. يا من هي أكرم من الشروفين وأرفع مجدا بلا قياس من السرافين التي من دون فساد ولدت كلمة الله حقا إنك والدة إلى إياك عظم باسم الرب بارك يا رب. يا أخي يا أخي ويبارك موت الوجه عليك ويرحمك. آمين. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا أيتها السيدة الطاهرة العذراء النقية عروس الله العادمة العيبة البريئة من الأدناس يا من بمولدك المعجز اتحد كلمة الله ببشر وأقرنت بالسماويين طبيعة جنسنا المقساطة يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها يا من جاء كل المسيحيين لا تزوليني أنا الخاطئ المتدنسة بقضية الأفكار والأقوال والأفعال بكليتي والصائرة بفتور عزمي عبدا لملذات العمر لكن بما أنك أم الإله المحب البشر تحملي بتعاطف علي أنا عبدك الخاطئ الضال وتقبلي من شفتي الدنيستين ما أقدمه إليك من الابتهال وبدلتك الوالدية نحو ابنك ربنا وسيدنا ابتهلي إليه لكي يفتح لي جوانح محبته للبشر وتحننه وصلاحه متجاوزا عن هفوات التي تفوق الأحصاء ويردني إلى التوبة ويضيحني فاعلا وصاياه ومفضلا إياها واحضري عندي دائما أيتها الرحيمة الشفوقة المحبة الصلاح. أما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة وارشديني إلى الخلاص. وأما في وقت خروج نفسي الشقية فأحدثي بي بعنايتك واقصي عني منظر الشياطين الأشرار القاتل. وأما في يوم الدينونة الرهيب فنجيني من العقوبات المؤبدة ووضحيني وارثا لشرف ومجد ابنك وإلهنا الغامض وصفه الذي أفوز به بواسطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة والدة الإله سيدتي بنعمة ورأفة ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح ومحبته للبشر الذي يليق به كل مجد وإكرام وسجود مع أبيه الذي لا بدأت له وروحه الكليس كل قدسه الصالح والمحي الآن وكل آن وإلى دهر الدهرين. أمين. وأعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة النفس والجسد واحفظنا من النوم المظلم في الخطيئة ومن كل ابتزاز شهوات الظلام الليلية سكن جماح الأهواء
الظلمات الثائرة علينا بغش، بطل شغب أجسادنا وأفقد فينا كل رغبة مادية أرضية، وامنحنا يا الله عقلا ساكرا وفكرا قادرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا معتقا من كل تخيل شيطاني، وأمهرنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تناجيدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلية الإكرام عظيم الجلال أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى نهر الدائمين أمين. أيتها المجيدة المباركة الوالدة الإله الدائمة البتولية، قدمي صلاتنا إلى ابنك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجئي والروح القدس وقائي أيها الثالوث القدوس المجد. عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، احفظيني تحت ستر وقايتك. أيها الملاك القديس الملازم نفسي الشقية وحياتي الجديدة، لا تهملني أمام خاطئ ولا تبتعد عني لأجل إسرافي وتبذلي، ولا تعطي مجالا للشيطان الشرير لأن يسود باقتداره على جسد هذا المالك، بل أمسك بيدي الشقية المستخفية واهدني إلى طريق الخلاص. نعم يا ملاك الله القديس الحارس والساتر نفسي الشقية وجسدي، سامحني بكل ما أخذتك به جميع أيام حياتي، ولئن كنت قد أخطأت في نهار اليوم فكن أنت ساترا لي في هذه الليلة، واحفظني من جميع حيل المعاند لكي لا أسقط الله لخطيئة من الخطايا، وتشفع من أجلي إلى ربي ليثبتني في مخافته ويظهرني بصلاحه عبدا مستحقا أمين. إني أنا مدينتك يا والدة الإله، أكتب لك رايات الغلبة يا قائدة محامية، وأقدم لك الشكر كمنقذة من الشدائد، لكن بما أن لك العزة التي لا تحارب، أعطكيني من صنوف الشدائد حتى أصرخ إليك افرحي عروسا لعروس لك. إن البرايا بأسرها تفرح بك يا ممتلئة نعمة محافل الملائكة وأجناس البشر، أيتها الهيكل المتقدس والفردوس الناطق، فخر البتولية مريم التي منها تجسد الإله وصار طفلا وهو إلهنا قبل الظهور، لأنه صنع حشاك عرشا وجعل بطنك أرحب من السماوات، لذلك ممتلئة نعمة تفرح بك كل البرايا وتمجدك. افرحي يا والدة الإله العذراء مريم، يا ممتلئة نعمة الرب معك، مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك لأنك ولدت مخلص نفوسنا. افرحي يا والدة العذراء مريم، يا ممتلئة نعمة الرب معك، مباركة أنت في النساء مباركة ثمرة بطنك لأنك ولدت مخلص نفوسنا. افرحي يا والدة الإله العذراء مريم، يا ممتلئة نعمة الرب معك، مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك لأنك ولدت مخلص نفوسنا. المجد لله غالبا والروح القدس الآن وكل أوان إلى جهد الدائمين أمين. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم باسم الرب بارك. أيها المسيح لا تقل فيه شفاعات أخرى نفوسا إلى القرار البريء من كل عين، والقديسين المشرفين رمز الجبرين بكل مديح، وآبائنا الأبرار المشركين بالله، والقديس بني بولس العجائبين، والقديس جناتوس المستقيمين، اللذان في مسكن عمان يوم، والقديسين الصديقين، يوحيو وحنا جدي المسيح إله، والقديس المعطش ودائي جورجيوس شكلان الكنيسة المقدسة، وجميع قديسين حمد وقدسنا، وما لك صالحنا محيط من البشر، ونصلي من أجل سلام كل العالم. يا رب ارحم الأزواج الذين لا أولاد لهم،
يشفع